السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. هاد التمرين هذا الله يرضي عليكم. هو واحد الغيفيزيون لهذاك الشيء اللي شفتو في الترون كومان. دونك التمرين هاد ليكزارسيس إلي utile pour les élèves de tronc commun et aussi les élèves de première année bac, soit sciences expérimentales ou bien sciences maths, les deux. D'accord. لأنه دي كيسيون اللي مفروض تكونوا شفتوهم في الترون كومان تيكونوا في الترون كومان وتديروا فيهم كونترول، اوسي تيكونوا حتى في بروميير اني باك وتديروا فيهم كونترول، لانه بزاف د الحويجات في لي فونكسيون تقراو في الترون كومان تيتعاودوا في بروميير اني باك، وكاين فيهم عاوتاني اللي تيتعاودوا حتى في دوزيام اني باك، لانه الدرس ديال لي فونكسيون اللي تري امبورطون كتشوفوه في لي 3 اني ديال ليسي. Très bien. Donc, غادي نديرو la réponse ou bien la correction de l'exercice. La fonction هي عطوها ليا quel que soit x appartient à toi. Voilà. Donc ملي تنشوف في الفونكسيون مزيان c'est une fonction homographique. علاش homographique؟ لأنه كتكتب ليا على هاد لا فورم هادي f ل x égale ax plus b على cx plus d. هاد الفونكسيون هاد النوع ديال لي فونكسيون كنسموه لي فونكسيون homographique. homographique. D'accord. وراه كاينه واحد لا فيديو تيهضر على لي فونكسيون اوموغرافيك، راه كاين سور لا شين في لي لوسون ديال لي ترون كومان. داكوغ. فوالا فوقاش هادي كنسميها فونكسيون اوموغرافيك ملي تكون تكتب على هاد الشكل افيك هاد لو سي خصو يكون ديفيرون دو زيرو. هاد سي ديفيرون دو زيرو، اما ا و بي و دي سو سون دي نومبر ريال اللي يقدروا يساويو ليا زيرو، ماشي مشكل، ولكن لو سي هنايا اللي ديفيرون دو زيرو باش هادي نسميها فونكسيون اوموغرافيك. انا كنشوف هاد لا فونكسيون اللي عطاوني هنايا وقال لي في الكيسيون 1 تراسي لا كورب ديالها، هادي راه سيت اون فونكسيون اوموغرافيك. حنا تنعرفوا نرسموا لا كورب ديال فونكسيون اوموغرافيك ديما راه الا تري كلير تيكون على هاد الشكل كوم سا، تترسموا تيكون سيميتريك بارابور واحد البوان. دونك اما تيكون عندنا كوم سا او لا يقدر يكون كوم سا وتيكون سيميتريك بارابور واحد البوان. داكوغ. اما تيكون هاد لا كورب هذا او لا كورب هذا، سا ديبون لا مونوتوني ديال الفونكسيون. تري بيان. دونك هنا شنو غادي ندير في لا كيسيون؟ دونك هادشي غير وساخ وغابيل باش فوالا عندنا نجاوب. باغي نتراسي سي اف، اون تراس سي اف. دونك شنو غادي ندير؟ اول حاجه انا اف لي اكس شنو تتساوي؟ كتساوي 1 موان اكس سور اكس. باش هاد الفونكسيون تبان ليا كوم سا نقدر نكتبها كوم سا، سيتادير اف دو اكس سيتادير اف دو اكس شنو تساوي؟ نغير الترتيب ديال هادو تولي عندي موان اكس بلس 1 سور اكس. دونك الا شفت مزيان في هاد الفونكسيون هاد ليكسبرسيون كيبان لي هنايا ا هنا راه هي موان 1، بي هنايا راه هي 1، سي هنا راه هي 1، وهاد دي راه هي 0. حنا راه بحال عندنا بليزيور، دونك هادي راه سيت اون فونكسيون اوموغرافيك حتى هي. دونك انا الا بغيت نتخصص سي اف، اول حاجه ندير هو نحدد لي فارياسيون ديال اف، وسميو كنمشي نتخاسي طابلو دو فارياسيون. داكوغ. دونك انا باش نتخاسي طابلو دو فارياسيون ولا باش نحدد لي فارياسيون ديال واحد فونكسيون اوموغرافيك عندنا واحد القاعده، كنحسب واحد ديتيرمينون، كنشد هاد ا و سي كنكتبهم في هاد الكولون، وكنشد هاد بي و دي تنكتبهم في هاد الكولون، وهاد ديتيرمينون تنحسبها كنضرب ا في دي ناقص سي في بي. هاد ديتيرمينون راه شفتوها العام اللي فات في ترون كومان. داكوغ. في لا دروات دون لو بلون. دونك ملي تنحسب هاد لو ديتيرمينون الا لقيت هذاك الشيء بوزيتيف دونك لا فونكسيون اي كرواسونت، لقيت ديتيرمينون نيجاتيف دونك لا فونكسيون اي ديكرواسونت. دونك شنو نجي ندير؟ قلنا نحسبوا الديتيرمينون، كناخذوا هاد لي كويفيسيون اللي مضروبين في اكس موان 1 كنضربهم في الكولون الاول، وهاد العدد اللي كاين هنايا صافي دير بي و دي كندير في الكولون هنا واحد هنا زيرو، دونك ها واحد ها زيرو، دونك موان 1 فوا زيرو سي زيرو، موان et 1 fois 1 c'est 1, donc le résultat c'est moins 1, c'est négatif. هذا شو تعني؟ أنا la fonction elle est décroissante. La fonction elle est décroissante. Très bien. بغيت دير tableau donc f est décroissante. Sur quoi? Sur R étoile bien sûr. بغينا ندير tableau de variation نديرو، ما بغيناش بلاش. أنا عرفت دابا لا فونكسيون اي ديكرواسون. ملي نكون عارف لا فونكسيون ديكرواسونت لا كورب كي غادي يكون عندي دير هاك كوم سا والجهه الاخرى كوم سا، ويكون سيميتريك بارابور واحد البوان اللي تنسميها سونتر دو سيميتري. داكوغ. فوالا.
دونك شنو نكتب هنايا اون سي اف لا كورب ديال الفونكسيون كيكون كنسموه ايتان ايبربول دو سونتر ايتان ايبربول دو سونتر كوا دو سونتر دو سيمتري غنسمي اوميغا شحال لي كوردون شنو هما لي كوردوني ديال هاد لو سونتر دو سيمتري يعني هذاك البوان اللي تيكون سيمتريك في هذاك لاكورب كيكون عندنا هنايا هذاك الدومين دو ديفينيسيون هنايا ولا كاع بغيت تحفظوها كقاعده اوميغا ديما تيكونوا لي كوردوني ديالها موان انا نكتبها هنايا باش تبان اوميغا كت موان دي سور سي داكوغ موان دي سور سي و تتكون عندنا هنايا ا سور سي يعني هاد الكويفيسيون على هذا موان دي سور سي اي ا سور سي داكوغ هاد موان دي سور سي العدد الاول تيكون اكزاكتومون هو داك العدد اللي ما كاينش في الدومين دو ديفينيسيون الدومين دو ديفينيسيون ديال واحد فونكسيون اوموغرافيك ديما تلقى ار بريفي ديال واحد العدد هذاك العدد اللي ما كاينش في ار راه هو اللي تنكتبو هنا و تيكون اكزاكتومون هو موان دي سور سي حنا شنو درنا هنايا درنا هنايا بالنسبه لاف الي ديفيني سور ار اتوال دونك العدد اللي ما كاينش في ار راه هو زيرو دونك هنا تكون عندنا زيرو الا جينا نطبقوا هاد القاعده موان دي سور سي دي هنا شحال هنايا دي هنايا راه بحال عندنا زيرو دونك زيرو سور سي اللي هي ان زيرو سور ان راه هي زيرو داكوغ ثم هنايا شنو غندير ا سور سي ها ا ها سي داكوغ دونك موان ان سور ان سي موان ان فوالا دونك انا دابا حددت قلت انا سي اف ايت ان ايبربول دو سونتر اوميغا داكوغ فوالا وهاد ليبربول شنو تيكون عنده دو زامسود اي داسانتوت اي داسانتوت ديكواسيون تيكون عندنا واحد دو اسانتوت لي زيكواسيون تتكون عندنا الاول ليكواسيون ديالو كيساوي هاد العدد اللي كاين هنا والثاني y كيساوي ليكواسيون ديالو هو هاد العدد اللي كاين هنايا موان 1 داكوغ تري بيان دونك كيفاش غادي ندير دابا الرسم شوفوا معايا مزيان الله يرضي عليكم غنمشي لاكور ديالي اول حاجه نقدر ندير هو كنرسم باش نرسم الغوبير بيان سور او هنا تكون عندنا او هنا عندنا 1 2 3 4 5 moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 1 2 3 4 etc moins 1 moins 2 moins 3 etc et par la suite donc شنو ندير هاد اوميغا خصني ضروري نرسمها فين تكون اوميغا 0 moins 1 ها 0 ها moins 1 دونك غادي اوميغا هنا فين كاينه اوميغا داكوغ دونك ندير اوميغا هنا في هاد البلاصه ديال اوميغا شنو تندير كنرسم دو دغوات بيربونديكولير لا دغوات الاول هذا كيتسمى اسامبتوت والاخر اللي عامود عليه تا هو اسامبتوت داكوغ هذا ليكواسيون ديالو هي هادي x ايكال 0 وهاد الاخر ليكواسيون ديالو شنو هي حتى هي هيا راك رسمت في اوميغا غتكون هي التقاطع ديال واحد دو دغوات بيربونديكولير هذا راه ليكواسيون ديالو هي هادي y ايكال موان 1 تري بيان دابا شنو غادي ندير هنايا حنا عرفنا ان لا فونكسيون اللي ديكروسونت ملي كنرسم اوميغا كيكون عندنا هاد لا دغوات عمودي على هذا لا كورب اما غادي يكون في هاد البلاصه وهاد البلاصه واما في هاد البلاصه ولا هاد البلاصه شنو تيحدد لينا هو لا مونوتوني ديال اف ديكروسونت دونك يكون لا كورب غادي هابط دونك غتكون عندنا هاد البلاصه وغادي تكون عندنا هاد البلاصه اذا لا كورب كاين في هاد البلايص داكوغ تري بيان انا ملي تنعرف لا كورب كاين هنا شنو تنمشي ندير شنو تنمشي نزيد سيميو كناخدو واحد طابلو كناخدو فيه دي فالور لاكس و اف لاكس كتعطي دي فالور اكس سيميو يكونوا دو فالور ولا 3 فالور ماكسيموم 3 فالور كافيين تري بيان كنمشي للارض عليكم ديما هاد لي فالور اللي تاخدو هنا سيميو سير بعدا قلب على هاد لا دغوات اللي تيكون عندنا اوميغا متقاطعه
اوميغا هي لانترسيكسيون ديال هاد لا دروات وديال هاد لا دروات. كنمشي لهاد لا دروات هذا اللي تيكون عمودي على لاكس دي زابسيس، داكوغ. كنمشي نشوف لي زابسيس اللي كاينين في لا دروات اللي هما دي زونتي ناتوريل او بيان دي زونتي ريلاتيف. كاين عندنا لو 1 2 3، نقدر نكتبهم بالترتيب هنا 1 2 3 حتى لي زيماج ديالو. كنمشي نحسب ليماج ديال 1 الا حسبت ليماج ديالها سي 0. الا حسبتي اف لي 1 تلقى 0، داكوغ. ليماج ديال 2 الا حسبناتو لي 2 موان 1 موان 2 سي موان 1 موان 1 sur 2 سي موان 0,5. Très bien. 3 تولي عندي 1 موان 3 سي موان 2 et موان 2 sur 3 تكون موان 1 فيرغول ولا موان 0,66. فوالا 66، داكوغ. تري بيان. دابا شنو غادي ندير؟ نرسم هاد لي بوان 1 0 فين تكون هي هادي، اذا لاكوب ضروري يدوز من هنا. 2 موان 0,5 هاد 2 و موان 0,5 يعني تكون هنا، داكوغ. اي 3 موان 0,66 تقريبا تكون هنا، داكوغ. صافي هنايا شنو غادي ندير؟ انا غادي نرسم لاكوب. شنو انا عارف غادي يكون هاك، غير هاد لي 3 بوين بعدا يقربوني منه. دونك شنو غادي ندير؟ غندير واحد لاكوب كوم سا. غير هو ملي نبغي ندير التمديد هنا وهنا، ملي كنمدد في هاد الجهه لاكوب كيبدا يقترب من هاد لا دروات ضروري، لانه هذا اسانطوط. ملي تنقول ابسانطوط بالعربيه مقارب، بمعنى هاد لاكوب تيبدا يقترب من هاد المستقيم. دونك نديرها كوم سا، كنبدا نقرب ولكن ما تنمسوش. الا مسيتيش ولا الا مسيتي الشكل ولا خاطئ. وما نقعدش هذا الفوق، خصو يبقى غادي تيبان ليا غادي يقرب يمسو وتنقف. الجهه الاخرى نفس الشيء عاوتاني، غادي نطلع ونحاول داكشي عندي يكون انير بحال ترسم، يكونش هداكشي غادي تيفيبري. كنطلع نطلع نطلع نحس براسي قربت، نمس داكي تنوقف وتيبقى بطبيعة الحال. راه هاد لاكوب راه غير محدود. دونك انا رسمت هاد الجهه هادي، بقات لي هاد الجهه هادي. دونك شنو غادي ندير هنا في هاد الجهه؟ ناخد هاد لي بوين اللي رسمت هنا ندير ليهم سيميتريك بارابور اوميغا. هادي السيميتري ديالها صار لينا غير التربيعات، غتكون هنا. كنهضر على السيميتري سونطرال، والسيميتري ديال هاد البوين تقريبا هنا شحال من مربع؟ عندنا 4. فوالا ونهبطو واحد. دونك نقدر نمشي هنا ب4. فوالا نمشي ب4 غتكون هنا تقريبا. الا درتي السيميتري ديال هاد البوين بارابور اوميغا تكون في هاد البوين هادي اكزاكتومون. السيميتري ديال هاد البوين مربع 1 2 3 4 5 6. فوالا 1 2 3 4 5 6 غتكون تقريبا في هاد البلاصه. السيميتري ديال هاد البوين الا خديتي غير مسطره وبركار درتي السيميتري ديال البوين بارابور هاد اوميغا تكون هي هاد البوين هادي. وبالتالي هنا شنو ندير؟ غنرسم سيميتريك. دونك فوالا ونكمل بهذا الشكل. لاكوب خصو يبدا تيقترب ولكن ما تيمش ليا هذا دوات. والجهه الاخرى نفس الشيء. دونك كنطلع بهذا الشكل هذا. فوالا دونك تنلاحظ انه هذه راه هي الفونكسيون لاكوب ديال لا فونكسيون اف. دونك بالنسبه للتراساج راه الي تيرميني. هنا تقدر تزيد هنايا الفيكتور اي، هنا الفيكتور جي، داكوغ. صافي سي بون، امور عندنا مزيانه. دونك لا بروميير كيسيون الي تيرميني. دونك شوف شنو درنا في الاول، داكوغ. اي ابخي جينا درنا الرسم مزيان. نمشي للكيسيون 2. في لا كيسيون 2 شنو غادي نديرو؟ دونك ناخدو شي ورقه واحده اخرى، غادي نخلوها ربما نحتاجو هاد الغوبير مره اخرى. فوالا ونحطوها غير هنا جنبنا بجانب ديال هاد الورقه. فوالا دونك نمشي للكيسيون 2. Donc, question 2, je m'arrête. Soit j'ai la fonction définie par j de x égale la valeur absolue de f de x. Alors, tracer ce jeu. إذا عندنا j هنا x راه كتساوي la valeur absolue ديال f de x. Très bien. مزيان هنايا. Très bien. Voilà. هنا ملي تتكون عندنا جي اكس كتساوي لا فالور ابسولي ديال اف دي اكس، شنو تنديرو في هاد الحاله هادي؟
بغيت نرسم هنا جي او لا كورب ديال جي. وهنا تبعوا معايا الله يرضي عليكم، ناخذ شي ستيلو مغير. فوالا هو الاحمر مزيان. دونك بالنسبه الله يرضي عليكم قال لي هنايا نطراسي سي جي. وشنو عندي هنايا؟ عندي جي راه هي لا فالابسول ديال اف لي اكس. تري بيان. هنا غادي يكون عندنا دو كا. الا كانت هاهي سي اف لي اكس، هادشي اللي كاين لداخل، الا كان بوزيتيف الوغ جي دو اكس شنو غتساوي؟ غتساوي اف لي اكس. شنو تيعني هذا؟ انه في الانترفال ملي تكون اف لي اكس بوزيتيف، لاكورب ديال جي غادي يكون فوق من لاكورب ديال اف. تنقول جي اكس كتساوي اف اكس، معناها لي دو كورب سون ايدونتيك، واحد فوق من الاخر، ولكن غير في الانترفال اللي تكون فيه اف كبر من زيرو. تري بيان. اي سي اف ليكس نيجاتيف. تخيلوا هاد اف ليكس نيجاتيف. الا كانت نيجاتيف، الا حيدنا الفالور ابسول شنو نكتب؟ نكتب جي اكس ايكال موان اف لي اكس. داكوغ. تري بيان. فوالا. هنا غادي نمشي بعدا للحاله الاولى. نرسم بعدا هذاك الشيء اللي متعلق بالحاله الاولى. تبع معايا مزيان لانه السؤال راني با فاسيل. ملي تكون اف ليكس كبر من زيرو، نقلب على لا فين بلاصه غتكون لا فونكسيون بوزيتيف. البلاصه اللي تكون فيها لا فونكسيون بوزيتيف هي البلاصه هي فين كاين عندي لا كورب فوق من لاكس دي زابسيس. تيكون لا كورب فوق من لاكس دي زابسيس اف راه تكون بوزيتيف، اف ليكس بوزيتيف. الا كان لا كورب تحت من لاكس دي زابسيس، لا فونكسيون راه تكون اف لي اكس راه تكون نيجاتيف. دونك فين بلاصه عندنا لا كورب فوق من لاكس دي زابسيس هو هاد البارتي هادي. دونك في هاد البارتي هادي يعني في الانترفال 0 1، في الانترفال 0 1 اللي هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون، يعني البلاصه اللي غادي يكون فيها لا كورب ديال اف، باردون السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون، يعني البلاصه اللي غادي تكون فيها اف لي اكس كبر من زيرو. اذا في هاد البلاصه من زيرو حتى الان جي اكس غتكون اف لي اكس، بمعنى لا كورب ديال جي غادي يكون فوق من لا كورب ديال اف. كنجي هنا بلون مغاير ندير نرسم هادي بلون اخر. داكوغ. هنا ديجا استعمل الاحمر، كان لي هنا نستعمل الاخضر، مي ما قريب ليا حتى شي ستيلو خضر، دونك راني استعملت غير الاحمر. دونك هادي شناهي؟ هادي راه الفونكسيون سي جي. خصني نكمل بنفس اللون. تري بيان. دونك انا رسمت غير هاد البارتي هادي. ملي تكون اف ليكس غير من زيرو، يعني تنهضر على هاد البلاصه ملي تيكون لا كورب تحت من لاكس ديزابسيس. وهنا عاوتاني قال لي جي اكس كتساوي ناقص اف لي اكس. فوالا. دونك ملي تيقول لي جي اكس كتساوي ناقص اف لي اكس، كيفاش غادي نستنتج هنايا لي فارياسيون ديال جي؟ هنا الله يرضي عليكم وهادي ديما عقلوا ليها. ملي تكون عندي جي اكس كتساوي ناقص اف لي اكس وبغيت نرسم لا كورب ديال جي، كنمشي للا كورب ديال اف وندير ليه سيميتري بارابور لاكس دي زابسيس. شنو قلت؟ ندير ليه سيميتري بارابور لاكس دي زابسيس. داكوغ. يعني مثلا بغيت نرسم هاد لا كورب هذا، غنمشي ناخد دي بوان هنا ونرسم وندير ليهم سيميتري بارابور هاد لاكس. بحال هاد البوان غتكون سيميتريك ديالها هنا، هاد البوان غادي يكون سيميتريك ديالها في شي بلاصه هنا. اي بيان سور هاد لا دروات بويسكو هاديك كتقرب لا دروات، مي هاد لا دروات ندير ليه سيميتري غيكون داير هاك، يعني هاد لاكس، لانه هاد لا دروات الي سي ان اسامبتوت. دونك يمكن ليا نجي هنايا ندير كوم سا، نرسم هاد لا دروات غير بخط كاع متقطع. داكوغ. دونك انا ملي نبغي نرسم لا فونكسيون جي هنايا، نشد هذا ندير ليه السيميتري ديالو بارابور هاد لاكس، يولي كوم سا. غنمشي بهاد الشكل هذا، ولكن ما تنمش هاد بحال هنا هاد لاكورب هنا ما عمرو غادي يمس هذا، دونك حتى هذا ما خصوش يمس هاد. دونك شنو درت؟ شديت هاد لاكورب درت ليه سيميتري بارابور هاد لاكس، وحتى هاد لاسامبتوت ديال هاد لاكورب حتى هو درت ليه سيميتري باش يبان ليا لاكورب حتى هو ما خصوش يمس هاد لاسامبتوت. تري بيان. بنفس الطريقه عاوتاني ناخد هذا ندير ليه سيميتري بارابور لاكس دي زابسيس. دونك شنو غادي ندير؟ غنمشي لهاد لاكس هذا اللي هو هذا سي ان اسامبتوت بوغ هاد لاكورب، نمشي ندير ليه
ندير لي بعدا الرسم هو الاول السيميتري ديال بارابور لاكس يكون كوم سا داكوغ. يا ابخي شنو غندير ناخد دي بوان هنا نرسم السيميتري ديالهم. دونك مثلا هاد البوان هادي السيميتري ديالها الا استغل التربيع تيكون هنا. هاد البوان هادي السيميتري ديالها غادي يكون تقريبا هنا. وهاد البوان هادي السيميتري ديالها غادي يكون تقريبا هنا داكوغ. هادو كافيين. هنا غادي ندير كوم سا داكوغ. بروف راه تيشوف معاك غير لي بوان لي موا امبورطون ما تيبقاش يحكر مزيان صافي. وتنقا نقعد هذا فوالا كوم سا. تخوا بوان كافيين باش نديرو السيميتري لانهم هو كل ما زدتي دي بوان راه مزيان غير هو من الاحسن نديرو هاد 3 بوان راه كافيين. دونك شوف هاد لاكوب هذا راه يلي سيميتريك مع هاد لاكوب بالنسبه لاكس ديزارسيس. دونك تنكون رسمت لا فونكسيون جي. دونك هادي راه سي جي. هاد البورسيون هادي تا هي راه سي جي وحتى هادي راه سي جي داكوغ. دونك بحال هنا ندير غير هادي هنا ما متقطعش غادي حتى لهنا عاوتاني نضربها داكوغ. دونك غادي نضرب عليها وهادي بيان سور تا هي راه جزء اخر ديال لا فونكسيون جي في هاد الانترفال هذا صافي تري بيان. دونك لا فونكسيون جي انا رسمتها بالاحمر هي هادي هاهي حتى لهنا وطالع بهاد الشكل. وعاوتاني هاد ساليت من لا فونكسيون جي. دونك فين ما يعطيك شي فونكسيون جي اكس كتساوي لا فالور ابسولو ديال شي فونكسيون عقل كيفاش تستنتج لا كورب ديال جي انطلاقا من ديال اف بهذا الشكل اللي شرحت انا داكوغ تري بيان. فوالا دونك جو ميكسكوز غادي نكمل معكم. نمشي للكيسيون. فوالا شنو الكيسيون عندي هنايا. غادي تسمحوا لي الله يرضي عليكم واحد لابين ونرجع عندكم دابا. شير زيليف غادي تسمحوا لي لانه درت غير واحد لابيل. كيف ما تتعرفوا انا لي فيديو كلهم اللي كاين في لاشير راه ما تندير لا مونتاج لا والو. هاد لا فيديو غادي يتلح بهاد الطريقه هادي اي فوالا تنبارطاجي معكم كلشي. دونك سي با لا بين باش نبقى نقطع في لي فيديو نضيع في الوقت. فوالا تري بيان فين وصلنا. دونك انا راه مشيت درت لابيل يا انكور خديت واحد البنانه غير باش نزيد شويه الانرجي قدام هاد ليكزيرسيس. احنا باقيين غير في الكيسيون 1 و 2. دابا غادي ندوز لبي. تري بيان البي شنو فيها هادي كيسيون ا. دونك فوالا هنا ملي غادي نديرو هاد الديسكسيون كنجي نكتب هنايا regardez لو repère لأن هاد الغوبير غنكون رسمتو في الاول داكوغ. هنا تكتب regardez لو repère يعني شوف يعني لا فيغور راه كاين في الغوبير داكوغ. وكنكمل لا كيسيون يعني تنجاوب بهذا الشكل هذا في الدوفار ولا مثلا يعني في الكونترول بيان سور.
غادي نمشي دابا لبي. شنو قال لي في بي؟ قال لي طابلو دو فارياسيون دو طابلو دو فارياسيون دو جي. طابلو فارياسيون دو جي. بالنسبه لطابلو دو فارياسيون دو جي هو كان علينا، ولكن سي با لا بين، يعني كان كيسيون تكون قبل من التراساج، مي ماشي مشكل. طابلو دو فارياسيون اللي تري كلير، ما غاديش يكون عندنا مشكل. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نستغلو غير هذاك الشيء اللي عندي في لاكو. ها اكس، ها جي دو اكس، هنا موان انفيني بيان سور. جي كيف ما تتلاحظوا ني با ديفيني حتى هي في زيرو. هنا الى كرواسون من موان انفيني حتى زيرو، وهنا كتبان لي ديكرواسون يعني في الانترفال 0 1، و كرواسون في الانترفال 1 بلس انفيني. بمعنى هنا شنو دايره؟ الى ديكرواسون ديكرواسون. هنا فينا بلاصه ديكرواسون عند واحد، وهنا في هاد البلاصه شنو نديرو ليماج ديال 1. ليماج ديال 1 سي 0، اف ديال 1 سي 0. ها هي فين هي. داكور اي سي تيرميني. هذا هو الطابلو دو فارياسيون. غنمشيو للسي. étudier le nombre des solutions de l'équation gx égale à m. Voilà, le nombre de solutions de l'équation g de x égale m. Très bien. ودابا تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. هاد لا كيسيون راه ديجا درت لها التريتمون في واحد المجموعه ديال لي فيديو. داكور، ومازال تنقاد واحد الفيديو اخر غادي نتاول اليوم ولا غدا ان شاء الله غادي يكون سور لاشين تا هو تيهضر على هاد الكيسيون هادي. داكور، وهاد الكيسيون ولات مؤخرا كتحط حتى بالنسبه للثانيه بكالوريا في الناسيونال، يعني تحطت في الناسيونال. دونك شوفوا معايا لازم كيفاش غادي ندير لا ريبونس ديالي. لو نومبر دو سوليسيون ديال ليكواسيون جي اكس ايكال ام. سي ميو هنا الا بغيت نجاوب ندير واحد الطابلو هنا، لانه انا خصنا نديرو ديسكوسيون ياك. هاد ديسكوسيون غادي نلخصها في هاد الطابلو كوم سا. هنا ديما كندير ام، وهنا كندير ديما ار. واحد ليليف كانت في واحد الكومونتير سولاتني علاش الاستاذ هنا كنديرو علاش ما درناش دومين دو ديفينيسيون. هاد ام ما عندهاش علاقه بالدومين دو ديفينيسيون. الدومين دو ديفينيسيون عنده علاقه ب اكس. داكور، اما هاد ام سي ان بارامتر ريال دونك توجور ابارتيان ار. دونك كنخدم هنايا على ار. داكور، لانه تنهضر على هاد العدد ما كنهضرش على هاد لو اكس. اما كنت نهضر على اكس هذيك الساعه خصني ندير دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون جي. اما تنهضر على ام، و ام قالوا لي راه سي ان نومبر، سي ان بارامتر ريال يعني ابارتيان ار. دونك كنخدم على ار. هنا شنو تنجي نكتب؟ لو نومبر دو سوليسيون de l'équation f li x égale à 1. Très bien. Donc شنو غادي ندير هنا الله يرضيك؟ تبعوا معايا مزيان. هنا كيف ما شرت ليها في واحد لا فيديو، دابا شنو غادي ندير؟ انا غادي نهتم غير بلا كورب، لانه ملي تنبغي نحدد بصفه عامه التذكير ان غابيل، تنبغي نحدد لي سوليسيون ديال واحد ليكواسيون مكتوبه كوم سا. جي اكس كتساوي واحد العدد بصفه عامه. كنمشي نشوف لا كورب ديال جي فين تيقطع لا دروات ايكغيك ايكال ام. ايكغيك ايكال ام، وهاد ايكغيك ايكال ام هو واحد لا دروات اللي تيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس. تيكون كوم سا بحال ايكغيك مثلا ايكال موان 2 هو هذا، ايكغيك ايكال موان 1 هو هذا، ايكغيك ايكال 0 هو لاكس دي زابسيس اكسيتيرا. داكور، دونك ديما ايكغيك ايكال ام، ايكغيك ايكال واحد النومبر ريال، ديما لا دروات راه تيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس. تري بيان. دونك انا شنو تندير؟ كنمشي نشوف لا كورب ديال لا فونكسيون جي فين كاين. كنتخيل واحد لا دروات كيبدا يتحرك من الاسفل نحو الاعلى، وكنشوف فوقاش غادي تلاقى مع لا كورب ديال هاد الفونكسيون هادي، يعني فوقاش غادي يقطع لي هاد لا فونكسيون. دونك الا تخيلت هاد لا دروات اللي بطبيعه الحال باراليل مع هاد لاكس دي زابسيس غادي يتحرك فوقاش غادي يقطع ليا لا كورب ديال جي. لا كورب ديال جي راه هو اللي بالحمر، غادي نبقى نحرك فيه فوقاش غادي يقطع ليا لا كورب ملي غادي يولي يدوز من هنايا من لوريجين، غيقطع لا كورب في هاد البوان هادي. اذا ملي تكون ام كتساوي واحد الفالور اللي هي
من موال انفيني حتى زيرو ما عمرو غادي يكون عندي التقاطع. دونك غنجي نكتب هنا زيرو وكنجي ندير كومسا. اذا ملي تكون ام ابارتيان لانترفال موال انفيني زيرو، شنو تتعني هذا؟ ان ام تقدر تساوي زيرو ولا موان زان ولا موان دو ولا شي فالور هنايا ديسيمال. المهم الا كانت ام كتساوي شي عدد اللي هو ابارتيان لانترفال، غادي يكون هذاك لا دروات ايكغي ايكال ام غادي يكون تحت من هاد لاكس ديزابسي، يكون في شي بلاصه هنا. وفي هاد الحاله هاد لا دروات ما عمرو غادي يقطع ليا لا كورب، وبالتالي النومبر دو سوليسيون في هاد الحاله هنا سي زيرو. هو من موان انفيني حتى زيرو بان ليا هاد لا دروات ما عمرو غادي يقطع ليا لا كورب اللي هو بالحمر ديال جي. داكوغ، كنهضر غير على اللي بالحمر، اما ديال اف بالزرق هذاك ما تنهضرش عليه. تري بيان. هنا شنو غادي ندير؟ وديما نتعلم ندير هاد بحال المثلث، نحاول نديرو هذا. هنا غنمشي نحدد السوليسيون ديال هاد ليكواسيون جي اكس ايكالا اكزاكتومون زيرو. ملي تكون جي اكس ايكالا زيرو يعني ملي تكون ام كتساوي زيرو، هنا نمشي نحدد التقاطع ديال لا كورب جي مع لا دغوات ايكغي ايكالا زيرو، يعني لاكس دي زابسيس كيتقاطعوا في هاد البوان، يعني في نقطه واحده. دونك لو نومبر دو سوليسيون واحد. انا راه ما قالش لي انا في هاد لا كيسيون عطيني لي سوليسيون شنو هما، راه قال لي شحال عدد ديال لي سوليسيون، واش سوليسيون وحده ولا ما كاينش ولا. داكوغ، بحال هنا ما عندنا سوليسيون درنا زيرو، هنا عندنا سوليسيون وحده درنا عاوتاني ملي لا دغوات دابا ولا عندي هذاك لا دغوات اللي تنحرك فيه تنحرك فيه كومسا، ولا عندي سور هاد لاكس دي زابسيس. غادي نشوف هنا ملي يكون سور لاكس دي زابسيس غادي يقطع ليا لا كورب في نقطه واحده. داكوغ، كنشوف ملي غادي نحركو الفوق واش غادي يتغير العدد ديال البوان دانترسيكسيون. اون فوا غادي نزيد غير شويه يولي عندنا دو بوان. داكوغ، غتبقى دو بوان فوقاش غادي يتغير لو نومبر لو نومبر ديال لي بوين دانترسيكسيون ملي غادي نوصلو لهنايا سور 1. الا ولا لا كورب فوق من واحد شحال غادي يولي عندي؟ غتولي عندنا غير لا كورب ديال جي غادي يقطع ليا لا دروات غير في هاد البوان سولمون. اذا من زيرو حتى لواحد نقدر نجي نكتب هنا واحد وندير كومسا. الا كانت ام ابارتي لانترفال زيرو واحد يعني بين زيرو حتى لواحد، هاد لا دروات هذا اللي غادي يكون هنايا، لانه تكون ليكواسيون ايكغي ايكال ام. الا كان ام محصور بين زيرو واحد، هاد لا دروات ايكغي ايكال ام كيكون في شي بلاصه هنايا بين زيرو واحد. هاد لا دروات غادي يقطع ليا لا كورب في دو بوان. الا خدينا مثلا غير هذا ها بوان دونك غيكون عندنا دو سوليسيون. داكوغ، الا مشيت جي اكس ايكال 1 عرف انا دونك غندير جي اكس ايكال 1. الا كان جي اكس ايكال 1 هنا تنهضر على لانترسيكسيون ديال سي جي مع ايكغي ايكال 1. ايكغي ايكال 1 هو هذا ايكغي ايكال 1 غادي يقطع ليا لا كورب ديال جي غير في هاد البوان سولمون هي اللي كاينه. داكوغ، اذا هنا تكون سوليسيون وحده. عاوتاني لا كورب نتخيلوا انه غادي كنحرك فيه نحو الاعلى. هاد لا كورب هذا ولا عندي سور 1 هاد لو 1 هذا، دونك الا حركتو شويه الفوق غيولي يقطع ليا غير واحد شويه، لانه هذا راه اصلا راه كيبقى غادي وتيقترب تكيولي واحد الوقيته كتشك انه ربما تيمس هذا. حنا راه وقفنا غير هنا، راه ممكن نزيد نديرو التمديد هنايا. دونك اون فوا تنفوت واحد هاد لا دغوا تيولي يقطع ليا لا كورب في شي بلاصه هنا وفي شي بلاصه هنايا. داكوغ، ما حد اللي غادي طالع وغادي يبقى ديما دو بوان، لانه هادو تا هو نقدر ندير ليه التمديد. دونك غيبقاو عندنا ديما دو بوان. دونك من واحد حتى البلوس انفيني هنا شحال عندنا؟ دو سوليسيون. داكوغ، يعني هنا راه ممكن ندير التمديد وهنا التمديد. دونك هادو غادي يبقاو تيتمدوا، وبالتالي كاع لي ضروات اللي غادي نديرو هنا ديما غادي يتقاطعوا ليا مع السي جي في دو بوان، وبالتالي يكون عندنا دو سوليسيون. دونك هنا لخصنا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. باش نوضحها لكم، كاين اللي تيكتب دي فراز، ولا بغينا نكتبو دي فراز شنو نكتبو؟ سي ام ابارتي ان انترفال موال انفيني زيرو مفتوح عن زيرو، l'équation n'a pas de solution. C'est gx égale à 0, l'équation a une seule solution. Et c'est m compris entre 0 et 1, هنا مفتوح عند 0 ومفتوح عند 1 يعني over عند 0 over عند 1.
ليكواسيون ادمي دو سوليسيون يكون ونبقى غادي بهذا الشكل هذا حتى نكتب لي فراز كاملين. بغيت نلخص لا ريبونس في هذا الطابلو غادي يكون افضل وتكون سريعه بالطريقه اللي شرحتها انا هنايا. تري بيان. دابا غادي نمشيو نلارد عليكم الكيسيون 3. شنو قال لي في الكيسيون 3؟ سوا اش لا فونكسيون ديفيني بار اش دو اكس عطاوني هاد ليكسبريسيون. دونك شنو غادي ندير هنا نلارد عليكم؟ فوالا غادي نحاول ناخد شي ورقه اخرى. تري بيان. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ هاد لا فونكسيون لارد عليكم اش دي اكس 3 اون تراس سي اش. بيان سور غنتراسيها في نفس لاكوب داكوغ اللي هو هذا. لا فونكسيون شنو تيبان لي هنايا؟ هاد لا فونكسيون هادي اش راه بصفه عامه راه سيت اون فونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري، يعني كتكتب على هاد الشكل هذا ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. حنا ملي تكون عندنا واحد الفونكسيون كتكتب على هاد الشكل هذا لا كورب ديالها تيكون سيت ان بارابول. لا كورب تيكون ايت ان بارابول تيكون ديراك اولا كوم سا اولا تيكون ديراك. داكوغ. فوالا هاد البوان هادي اللي كاين هنا ولا اللي كاين كتسمى لو سومي ديال هاد بارابول. وهاد لاكس اللي تيكون هنايا اولا تيكون هنايا كيتسمى هذا لاكس دو سيميتري. علاش تنسمو لاكس دو سيميتري؟ معنى هاد لاكوب راه سيميتري بارابور هاد لاكس. نفس الشيء في هاد الحاله راه تيكون سيميتري بارابور هاد لاكس. سي بيان. دونك انا تيبان لي انا هادشي غير واسع كنشرح لكم. دابا غادي نمشي لهاد لا فونكسيون اش دي اكس. اون اش دي اكس شنو تتساوي 4 موان اكس او كاري، سيتادير هاد لا فونكسيون نقدروا نكتبوها كوم سا. الا بغيت نكتبها على الشكل تولي عندي موان اكس او كاري بلس 4. دونك هاد لو ا هنا راه هي موان زان، هاد لو بي هنا ما كاينش هنا راه بحال عندنا 0 اكس دونك ما كايناش بي هنا راه 0 و سي راه هي 4. دونك ملي تتكون عندنا واحد الفونكسيون على هاد الشكل بغينا نديرو ليها بغينا نرسموها هاد البارابول، شنو تنمشي ندير هنايا؟ خصني نحدد لي فارياسيون ديال الفونكسيون. اول حاجه كنجي نكتب هنا اون كنمشي لهاد لو ا. هاد لو ا شحال تيساوي هنا؟ سي موان زان صار زيرو. غير تنعرف ان ا صار زيرو تنعرف ان لا كوب كي غادي يكون هنايا غادي يكون كوم سا طالع وهابط. الا كان ا بوزيتيف تيكون لا كوب هابط وطالع. هادو من القواعد اللي خصكم تحفظوهم بالنسبه لهاد الفونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري. كنهضر غير على الفونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري. الا كان ا بوزيتيف تتكون عندنا هاد الحاله، الا كان ا نيجاتيف تتكون عندنا هاد الحاله. هنا ا نيجاتيف يكون عندنا لا كوب ديال بهاد الشكل هذا. داكوغ. شو تنمشي نحدد عاوتاني et on a moins b sur 2a. شنو تتساوي moins b sur 2a؟ moins b هنا اصلا b ما كايناش دونك moins 0 sur 2 fois moins 1. 0 هنايا على شي عدد راه 0. داكوغ. دونك شنو غادي نقول هنايا؟ دونك سي اف est un parabole de sommet اس نقدروا نسموه اس. داكوغ. لي كوردوني ديال هاد اس شنو تيكون؟ هنا تتكون عندنا موان بي على 2 ا. داكشي اللي خرج لي في موان بي على 2 ا راه هو لابسيس ديال السومي شحال خرج لي 0. وهنا كندير جي لي اش لي 0 اش لي 0 سيتادير غادي تكون عندنا اس 0 اش لي 0 شحال تتساوي؟ اش لي 0 الا حسبناها راه غادي تكون هي 4. اش لي 0 غادي تكون هي 4. دونك شنو تنمشي ندير باش نرسم؟ غنمشي لهاد اس نرسمها هي الاولى 0 4. فين تكون عندنا هاد 0 4؟ 0 4 ها هي فين هي؟ دونك هادي هي اس. دونك انا شنو تندير في هاد الاس هنايا؟ ندير اس كوم سا. كندير واحد سيميو نتعلم ندير كوم سا. هادي موان هادي 4 ها هي نكتبها هنايا. دونك البوان اس هي هادي. لا كورب قلنا غادي يكون عندنا هاد لا كورب هاد التحتيني هذا. داكوغ. دونك غيكون عندي ديراك ونشوف كيفاش غادي نهبط من هنا وهنا. داكوغ. مزيان. هنا باش نزيد نرسم واحد الشكل مزيان نقدر ندير واحد الطابلو دي فالور.
انا عارف ان هاد لاكوب يكون سيميتريك بارابور هاد لاكس. هاد لاكس كنسموه لاكس دو سيميتري. غندير كوم سا اكس هنا اش لي اكس. هنا قلنا زيرو راه عطاتنا 4 راه هي البوان هادي. دونك هادي ما عندكش تاخدها. داكوغ. كنمشي نشوفو لي زابسيس اللي كاينين قدام هاد لاكس دو سيميتري. يعني مثلا ناخد واحد، هذا هو لاكس دو سيميتري لانه لاكوب يكون داير هاك. هذا هو لاكس دو سيميتري. كنشوف ديما لا دروات ديالو من الاحسن ناخد 1 2 3 1 2 و 3 سي بوسيبل. ليماج ديال 1 شحال غادي تكون؟ ليماج ديال 1 الا رجعت للفونكسيون، ها هي الفونكسيون. ليماج ديال 1 غتكون 4 موان 1 او كاري. 1 او كاري هي 1 دونك غتكون 4 موان 1 سي 3. دونك ليماج ديال 1 راه هي 3. 2 إلا كانت عندنا 2 او كاري شحال غتولي 4. 4 موان 4 4 موان 4 سي 0. وإلا كانت 3 3 او كاري 9. 4 موان 9 سي موان 5. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ 1 3 فين تكون 1 3 ها 1 ها 3. دونك لاكوب يكون داير كوم سا. ضروري يدوز من هنا. داكوغ. وبالنسبة ل 2 0 2 0 ها هي فين هي؟ لاكوب ضروري يدوز من هنا. بالنسبة ل 3 موان 5 ها 3 موان 5 فين تكون؟ هنا موان 4 هنا موان 5 ها 3 ها موان 5. دونك لاكوب غيكون هابط بهاد الشكل هذا. داكوغ. وغادي يكمل بهاد الشكل هذا. هنا هاد لي بوين اللي رسمت هادي وهادي وهادي نديرو سيميتري بارابور لاكس دو سيميتري. هذا هو لاكس دو سيميتري. دونك هاد البوين تكون السيميتري ديالها هنايا. استغلينا غير التربيعات. هاد البوين السيميتري ديالها يكون هنا. وهاد البوين شحال عندي مربع هنايا 3. دونك كتكون عندنا تكون السيميتري ديالها هنايا. وبالتالي يكون هاد لاكوب ديال لا فونكسيون فوالا نقدروا نديرو بهاد اللون هذا. داكوغ. وهنا نفس الشيء. فوالا. دونك هادي هي. هذا هو السي اش. داكوغ. رسمنا السي اش ما عندناش مشكل. دابا غادي نمشي قال لي ريزودر غرافيكمون جي اكس موان اش لي اكس. ملي تيقول لي ريزودر غرافيكمون جي اكس موان اش لي اكس بمعنى اش يقول لي هنايا؟ الا حولت موان اش لي اكس الجهه الاخرى تولي عندي جي اكس تساوي اش لي اكس. يعني كنمشي نشوف غير لي بوين دانترسيكسيون ديال جي مع اش. بوين دانترسيكسيون ديال جي مع اش فين هي جي؟ جي هي اللي بالحمر و اش هي هادي. دونك فين كاينه لانترسيكسيون هنايا؟ لانترسيكسيون كاينه في هاد البوين و كاينه نو باردون قلنا جي مع اش. يعني لانترسيكسيون كاينه هنا و كاينه عاوتاني في البلاصه و كاينه هنا في هاد البلاصه. هنا الا طلعنا هذا وشوف معايا كاين لانترسيكسيون هنا كاين لانترسيكسيون هنا و كاين لانترسيكسيون هنايا. داكوغ. يعني 1 2 3 4 يعني يكون عندنا 4 سوليسيون. ريزو هنا خصني نعرف هاد لي سوليسيون. هاد لي سوليسيون سي ديفيسيل نعرفهم غرافيكمون. داكوغ. سي ديفيسيل هنايا لانه خاصنا هاد البوين دانترسيكسيون هنا خصني نشوف لابسيس ديالها شحال هو. ما عارفش لابسيس ديالها. عاوتاني هاد البوين واش انا اللي درت ليها؟ لانه هنا ملي تنبغي نحدد انا السوليسيون ديال ليكواسيون كنشوف لي بوين دانترسيكسيون ديال هاد لي دو كور وكنقلب هادوك لي بوين دانترسيكسيون كنقلب على لي زابسيس ديالهم. لي زابسيس ديالهم راه هما السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. انا مثلا هاد البوين نقدر نعرفها السوليسيون ديالها باينه هنا ولكن بحال هادي
هاد البوان دانترسكسيون ما بين السوليسيون هنايا. دونك انا سي تري ديفيسيل هنا في هاد الحاله. الله يرضي عليكم سي ميو انه هنايا الا تحطو مثلا في شي حاله بحال هادي في الغالب ما تتعطاش في كونترول ملي تكون السوليسيون ما بيناش. دونك ما تتعطاش داكور. بحال نقدر نقول لك غير اعطيني غير لو نومبر دو سوليسيون. كون قال لي مثلا لو نومبر دو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون غنقول لك 4 سوليسيون. علاش؟ لان نقول لان سي جي كوب سي اف اون سي جي كوب سي اش اون 4 بوان داكور. الوغ لو نومبر دو سوليسيون سي 4. اما باش نعرف اكزاكتومون هنايا غرافيكمون سي امبوسيبل داكوغ. دونك حنا باش نجاوبو غرافيكمون الا كانت لا كيسيون بحالك يعني في حاله الا تحط شي كيسيون بحالك. انا بالنسبه ليا كتسمى في هذه الحاله كيسيون بات يعني كيسيون اللي ما خصهاش تحط سورتو ليليف كيدير تيعرف مثلا هاد البوان هادي كيدير تيعرف هنايا لابسيس اللي غادي يكون. راه كاين بزاف ديال لي زابسيس يقدر يخطا هنايا يعني لا كورب ما يجيبوش مضبوط لانه حتى هاد لي كورب اللي تنديرو ما تنديروش مضبوطين 100% داكوغ. هذاك الشيء غير تيبقى غير تقريبي مي تنحترموا واحد المجموعه ديال المعايير تيكون هذاك الشيء تقريبي مزيان بون تنقبلوه راه صحيح. في هذه الحاله شنو تنديروا في حاله مثلا طرح لي سؤال كوم سا. دونك شنو تندير كتمشي هادي تتحاول تجاوب عليها الجبريكمون داكوغ. بمعنى شنو غنمشي ندير هنا غادي نمشي غندير كوم سا غندير جي اكس ايكال اش لي اكس ونمشي نحاول نجاوب الجبريكمون. عاود جي اكس شنو تتساوي هي عندنا جي اكس شحال كتساوي جي اكس فين هي لا فالور ابسولي ديال فوالا. دونك كندير هنايا هي لا فالور ابسولي ديال 1 موان اكس سور اكس مزيان كتساوي اش لي اكس. اش لي اكس هي 4 موان اكس او كاري. دونك شنو غندير هنايا جي اكس فوالا لا مزيان فوالا سي با غاف. دونك ماشي مشكل. دونك غادي نعاود جي اكس نعاودها هي لا فالور ابسولي ديال اف لي اكس اللي درتها هنايا ايكال 4 موان اكس او كاري. اي با لا سويت شنو نقدر ندير هنايا نقدر هنايا فوالا نقدر ندير 1 موان اكس سور اكس ايكال بالنسبه لهادي 4 موان اكس او كاري 4 موان اكس او كاري. هنا الله يرضي عليكم باش ما نضيعش باش ما نطولش لا فيديو. كيف قلت لكم هنايا نقدروا لا كيسيون لانه هذه خاصه بحدها خاصه اون فيديو بحدها لانه هذه باش نحلوا هاد ليكواسيون خاصنا اون دوا ديسكوتي خاصنا نشوفوا لو سين ديال هادشي داكوغ. سينا نقدر نرفع او كاري ولكن غتولي يعني ربما غادي تطول عندنا هادي. انا باش ما نضيعش لا فيديو الله يعطيكم ونطولوا بزاف هاد لا كيسيون هادي غادي نخليها هنايا سولمون سي با ريزودر غرافيكمون مي سولمون دوني لو نومبر دو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي لانه الا حددت انا لي سوليسيون ديال هادي يمكن ليا نستنتج هاد ليكواسيون جي اكس انفيريور اش لي اكس. اي دايوغ بالنسبه لهادي دوز ايكواسيون غادي تلقاوهم الله يرضي عليكم مشروحين مزيان في واحد لا فيديو واحد اخر والشرح اللي هو بيان ديطايي داكوغ. المشكل اللي كاين هنايا هو كيف قلت لكم لي بوين دانترسيكسيون ديال جي و اش الا جينا نحدو لانترسيكسيون هادوك لي بوين دانترسيكسيون نحدو ليهم زابسيزيان بحال هاد البوين مثلا. دونك بلاصه هاي نعرف تقريبا واش بلاصه ولكن هنايا شحال اكزاكتومون واش 0 صعيب باش تعرف هنا شنو هو لابسيس اللي كاين هنا داكوغ. وبالتالي غادي صعيب نحدو. دونك سي ميو هنا الا بغينا نجاوبو خصنا نمشي ندير الريزوليسيون اللي هي الجبريك بحال هاد لي كيسيون اللي تيكونوا غرافيك امتى تيتعطاو ملي تيكون لا كورب عاطينو راسمينو لينا هما اللي عاطينو لينا تيسهل يعني حتى اللي عطاونا دي بوين دانترسيكسيون تيكون واضح لابسيس ديالهم ما تلقاوش مشكل. اذا في هاد لي كيسيون هادو كيتعطاو في لي كونط نهضر على لي كونترول ملي يكون عاطيك لا كورب راسمو ليك البروف يعني مرصوب مزيان ما تلقاش مشكل. حتى مثلا الا بغيت تقلب على لابسيس ديال هاد البوين كدير غير الاسقاط وتيبان لك واضح
داكوغ تناخدو دي بوان اللي باينين لي زابسيس ديالنا. فوالا دونك هاد لا كيسيون نخليها لكم النهار عليكم ديروا لها تريتمون، حاولوا تخدموها غير الجبريكمون اي سي با graphiquement. Et voilà, donc merci infiniment chers élèves et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.